عليكم اعزائي التلاميذ ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نكملوا فيه لا بارتي ديالنا ديال دومين دو ديفينيسيون دين فونكسيون. كيف ما قلت لكم عندنا دي زيكزامبل اللي باقي خصنا نخدموهم باش ان شاء الله نكون هاني انني جميع انواع ديال لي فونكسيون اللي تقدروا تحطوا لكم ما غاديش تلقاو فيهم مشكله، وان شاء الله غادي نكملوا هاد لي زيكزامبل هادو ونبداو على بركه الله ونشوفوا بروميير اكزامبل اللي كيقول لنا F de x égale 1 sur x à la puissance 2 plus 4. هذه c'est une fonction homographique، يعني واحد الدالة اللي فيها الكسر sous forme d'une fraction. هاد الدالة هذه باش كنقدروا نحسبوا ليها دومين دو ديفينيسيون ديالها، ف حنا خاصنا نراعيو الشرط اللي هو ان هذا المقام هذا ما خصوش يكون كيساوي صفر، يعني خصو يكون كيخالف صفر. يعني كيف كنديروا ديما، كيفاش غنديروا نحسبوا دي دو اف؟ كنديروا دي دو اف دو بوين اكس ابارتيان ا ار، يعني باش كنحدوا لونسومبل فين حنا خدامين، و كنديروا ان اكس على بويسونس 2 بلس 4 مالها خاصها تكون نيغال با زيرو. فوالا، هذا هو الكونديسيون ديالنا، يعني الشرط ديالنا هو ان المقام ما خصوش يكون كيساوي صفر، خاصو يكون يخالف صفر. ونخدموا هذه كوم اون ايكواسيون عاديه. هنايا شنو عندنا؟ x على بويسونس 2 نيغال با موان 4. فوالا، دابا نورمالمون هنا حنا لقينا x على بويسونس 2، مي حنا باغيين نلقاو x، وكما كنعرفوا حنا x على بويسونس 2 شكون كيحيدها؟ كتحيدها لا غاسين. يعني الا بغينا نحيدو اس 2 هنا غنديروا لا غاسين وهنا غادي نديروا لا غاسين. ولكن كما كنشوفوا ان هذا العدد هذا اللي كاين هنا فهو سالب، ولا غاسين عمر ما كيكون فيها واحد العدد سالب. وإلا شفنا مزيان في هاد يعني في هاد المتخالفه هذه فغادي نلقاو بلي هما قالوا لنا x اس 2 يخالف ناقص 4، يعني بحال قالوا لنا واحد الاكس على بويسونس 2 ما كيساويش عدد سالب. x على بويسونس 2 ما كيساويش واحد العدد اللي هو سالب، واللي شي حاجه منطقيه في الرياضيات. يعني الا جا شي واحد وقال لك اكس اس 2 كيخالف واحد العدد سالب، غتقولي باينه، حاجه باينه. يعني بحال قالوا لنا شي حاجه اللي هي يعني في الرياضيات شي حاجه اللي بديهيه، ان اكس اس 2 كيخالف عدد اللي هو سالب. وفي هذه الحاله هذه ما يمكنش نلقاو الحلول، يعني الحلول في هذه الحاله هي مجموعه فارغه ما عندي حتى شي حل، اوكان سوليوشن. وفي هذه الحاله هذه يعني ما يمكنش معمر اكس معمر هذا المقام ما غادي يكون كيساوي صفر، حيت هاد المتخالفه هذه ما عندهاش حل. يعني المقام عمره ما غادي يساوي صفر. يعني ملي كتلقاو حاله بحال هذه ديال انكم تلقاو واحد الجواب اللي هو بديهي في الرياضيات، يعني مثلا يقول لك عدد اس 2 يخالف عدد سالب، او يقول لك عدد اس 2 مثلا يخالف او لا اكبر من عدد سالب، فهذه شي حاجه اللي هي بديهيه وشي حاجه اللي باينه. وهكا ما كيكون عندي حتى شي حل لهاد المتخالفه هذه. وفي هذه الحاله كتكون دي دو اف هي ار كامله، حيت بطبيعه الحال الكونديسيون اللي حطيت انا ما لقيت ليه حتى شي حل، سيتادير دي دو اف ديالي ما غنحيد منها حتى شي عدد، حيت حنا عارفين دي دو اف هي دائما كتكون ار، وكنحيدوا منها دوك الاعداد اللي اللي ما كيحقوش ليا الشروط. فهاد الحاله هذه انا ما لقيت حتى شي حل، يعني ما لقيت حتى شي حل لهاد المتخالفه، يعني ما لقيت حتى شي عدد اللي هو كيخالف ليا الشروط. سيتادير دي دو اف هي ار اللي كتساوي موان لانفيني حتى بلس لانفيني. درت لكم هذا الشكل هذا حيت يقدر يتحط لكم بحال هكا وتبقاو غاديين تالفين وديروا هنايا لاغاسين وتلقاو سميتو وتقولوا او ما يمكنش، يعني ضروري خصني ندير لاغاسين واقيلا غالطين ولا شي حاجه غتلفوا. داكشي علاش درت لكم هاد ليكزامبل هذا باش تعرفوا بلي الا تحط لكم مثال بحال هذا دي دو اف ديالو هي ار. وبحال هاد الحاله هادي غنطيحوا فيها حتى ملي غيكون عندنا لاغاسين، غادي نشوفوها ان شاء الله في لي زوطر اكزامبل. On passe maintenant au deuxième exemple, اللي هو f de x égale la racine de 2x à la puissance 2 plus 3x moins 2. هذه c'est une fonction irrationnelle، c'est-à-dire الكونديسيون ديالها هو ان ما بداخل الجذر خاص يكون supérieur ou égal à 0، يعني خاص يكون positif. Donc d de f égale او deux points x appartient à r دائما à condition de ان هادشي اللي داخل لاغاسين اللي هو 2x à la puissance 2 plus 3x moins 2 مالها خاصها تكون
supérieur ou égal 0. Donc إلا لاحظنا مزيان هذه c'est une équation de deuxième degré متراجحة من الدرجة الثانية. متراجحة من الدرجة الثانية بطبيعة الحال اللي بحال هكا كتحل اعتمادا على المميز اللي هو دلتا، ولكن أول حاجة on change ou on transforme cette inéquation à une équation. يعني غادي نشدو هاد لينيكواسيون وغادي نحولوها لإينيكواسيون، حيتاش إينيكواسيون ما من دوزيام دوغري ميمكنش نخدموها الا رجعناها ايكواسيون، حيت كما كنعرفوا المميز اللي هو دلتا، المميز هو كيميز لينا المعادلات، وحنا باش نقدروا اننا نحلوا متراجحه من الدرجه الثانيه خصنا نحولوها المعادله باش نقدروا نحلوها بمميز. داكشي علاش نقولوا اون ريزودغ ليكواسيون اللي هي هذاك التعبير اللي عندنا بالضبط، ولكن ما غنخليوش سوبيريور ايغال زيرو، ما غنخليو غير ايغال زيرو، وكنلقاو الحلول في زيرو، وعاد ديك الساعات كنلقاو الحلول اللي كبر عاوتاني من صفر. المهم تبعوا معايا دقه بدقه وانا غادي نشرح لكم كل بارتي. شنو عندنا 2x يعني نقولوا اون ريزودغ، يعني لنحل ليكواسيون، ما غنبقاوش نحلو لينيكواسيون، غنحلو ليكواسيون 2x à la puissance de plus 3x moins 2 égale à 0. طبيعة الحال فين غادي نحلوها؟ في R، حيت حنا خدامين في R. دائما ركزوا على لي زونسومبل ولي زانترفال حيت مهمين بزاف. يعني غنحلو ليكواسيون ديالنا اللي هي هذيك فين في R، غنحلوها بشويه علينا. اول حاجه كما قلنا غنحلوها بدلتا، وحنا عارفين ملي كنبغيو نخدموا بدلتا خصنا نحددوا شكون هي الA وشكون هي الB وشكون هي C. A هي 2، B هي 3، C هي موان 2. ونمشيو دابا نحسبوا الدلتا ديالنا. دلتا ايغال B à la puissance de moins 4 fois A fois C égal B شكون هي 3، يعني 3 أس 2 ناقص 4 في A شكون هي A هي 2، وشكون هي C هي ناقص 2. دونك égal 3 à la puissance 2 شحال كتساوي 9 moins 4 fois 2 هي 8، moins 8 fois moins 2 هي الموان في الموان بلس، و 8 في 2 هي 16، يعني بلس 16 كما كنعرفوا. دلتا ايغال 9 بلس 16 هي 25. دونك دلتا خرج لنا موجب بوزيتيف، سيتادير هاد ليكواسيون ا دو سوليسيون. السوليسيون الاول هو x1 والسوليسيون الثاني هو x2 ايغال. ونحطوا القاعده ديالنا اللي هي x1 ايغال موان b plus la racine de delta sur 2 a moins b moins la racine de delta sur 2 fois a. ونبداو دابا نديرو الغومبلاسمون ديالنا. x1 ايغال شكون هي b، ملي كنحطوهم بحال هكا قدامنا ما كنبقاوش كاع نحتاجو نرجعوا ليكواسيون ديالنا، كتولي تجينا ساهله. b هي 3 يعني موان 3 بلس لا راسين دو دلتا، دلتا هي 25 باردون sur 2 fois a، 2 fois a شكون هي a هي 2، ونحسبوا هادشي مباشره. ناقص 3 زائد لا راسين دو 25، لا راسين دو 25 هي 5، يعني جذر مربع 25 هي 5، يعني ناقص 3 زائد 5 على جوج اللي هي 4، يعني x1 كتساوي لينا ناقص 3 زائد 5 اللي هي جوج على 4 كتساوي لنا جوج على 4 اللي هي 1 على جوج، وهكا حنا كنكونوا لقينا x1. دابا غادي نمشيو نقلبوا على x2 نديرو غومبلاسمون ديالنا
moins 3, moins b يعني moins 3, moins la racine de 25 sur 2 fois 2. x2 égale moins 3 moins 5 sur 4. x2 égale moins 3 moins 5 li هي moins 8 sur 4 égale moins 2. Donc x1 égale 1 sur 2, x2 égale moins 3 moins 2 pardon. يعني هادو هما جوج ديال الحلول اللي كتقبل المعادله. يعني المعنى ديال ان هادو هما الحلول اللي كتقبل المعادله هو اننا شدينا واحد على جوج وعوضنا تما في بلاصه اكس غادي تعطينا كتساوي صفر، ولا عوضنا اكس بناقص جوج تما في اكس غتعطينا ديك المعادله كتساوي صفر. ولكن حنا باغيين من صفر الفوق، يعني من صفر للاعداد الموجبه supérieur égal à 0. حنا يلاه دابا لقينا égal à 0. Supérieur ou égal à 0 c'est-à-dire les nombres positifs, c'est-à-dire le signe ديال هادشي هذا كيفاش خاصو يكون موجب. يعني السيني ديال هاد القيمه هذه اللي كاينه هنا وسط لاغاسين خاصها تكون بوزيتيف. وملي كنهضروا على لي سيني كنهضروا على طابلو دو سين، حيت حنا عارفين بان طابلو دو سيني هو اللي كيحدد ليا فين انا غنلقى السيني اللي انا كنقلب عليه. انا كنقلب على السيني بلس، يعني غنشد هاد ليكواسيون ديالي غادي نحطها في طابلو دو سيني، غنحط الحلول ديالي وغنحط الاشاره ديالي، وفين عندي بلس هذوك هما الحلول. حيت حنا كيما عارفين هذه سيتي انيكواسيون، وانيكواسيون هي متراجحه، والمتراجحه عمرها ما كيكون عندها حل وحيد عدد واحد، وانما تيكون عندها حلول، تيكون عندها اونسومبل دي سوليسيون. يعني هاد لونسومبل دي سوليسيون الطريقه الوحيده اللي نقدر نحدوها بها هي طابلو دو سين. يعني غنصايبو طابلو دو سين ديالنا اللي حنا حلينا شنو ليكواسيون ديالنا شنو هي. هنا عندنا اكس فين كينتمي اكس من موان انفيني حتى بلس لانفيني. الحلول ديالي شنو هما موان 2 و 1 سور 2. غنبداو بالعدد الصغيور اللي هو موان 2 وغنتبعو 1 سور 2 حيت هادشي غادي بالترتيب. شكون هي ليكواسيون ديالنا؟ هي 2x à la puissance 2 plus 3x moins 2. هذه هي ليكواسيون ديالنا. بهاد ليكواسيون مالها فين شنو هما الحلول ديالها؟ هما موان 2 يعني كتنعادم بناقص جوج وكتنعادم بجوج. وفي هذه الحاله كيكونوا هنا لو سيني دو ا l'inverse de سيني دو ا، يعني لوبوزي دو سيني دو ا. هنا شكون هي ا؟ هي هذه اللي لاصقه حدا الاكس على بويسونس 2 كي دايره موجبه، يعني هنا موجب هنا موجب وهنا سالب ما بين الجذرين. هادو كيتسموا لي دو راسين، يعني الجذرين كتكون عكس اشاره ا وهنا كتكون اشاره ا. دونك حنا كيفاش باغيين هاد ليكواسيون هاد التعبير هذا كيفاش باغينو يكون؟ باغي يكون موجب. فين هو موجب هنا وموجب هنا. يعني دي دو اف ديالنا هي هذاك الانترفال اللي فيه هاد التعبير هذا موجب، يعني من موان انفيني حتى موان 2. نظركم موان 2 غندخلوها في المجال ولا لا؟ دخلناها علاش؟ حيت عندنا هنا supérieur ou égal à 0، وحنا عندنا في موان 2 كتساوي صفر، وحنا باغينها كبر من صفر اولا كتساوي صفر. غالينيون 2 واحد على جوج غادي ندخلوها، يعني هذا المجال هذا هو حيدنا هذا الوسطاني وخلينا هذا وهذا بلس انفيني. كذلك واحد على جوج غندخلوها حيت في واحد على جوج كتنعدم وحنا باغينا تكون صفر اولا اكبر. وهذا هو غادي يكون الحل ديال هاد المتراجحه هذه، يعني دي دو اف ديال هاد الداله هذه دائما داله كدير بحال هكا، يعني فيها لاغاسين كتخدم بهاد الطريقه دائما. On passe maintenant au troisième exemple اللي هو f de x égale 2x sur la racine de 3x moins 5 sur 2. إلا لاحظنا مزيان هاد لا فونكسيون c'est une fonction irrationnelle حيت فيها لا racine et en même temps homographique حيت فيها fraction. هاد الفونكسيون يعني جمعت لي ما بين جوج ديال الشروط. اول حاجه المقام اللي خاصو يكون كيخالف صفر،
وهذا المقام هذا فيه لا غاسين، يعني هذاك الشيء اللي في المقام في نفس الوقت خاصو يكون كيخالف الصفر، وفي نفس الوقت خاصو يكون موجب. بسيطه. الاعداد اللي كيخالفوا الصفر او موجبين هما الاعداد اللي موجبه قطعا، يعني اللي كبر من صفر قطعا، ماشي كبر من او تساوي صفر، يعني كتكون اكبر قطعا من صفر. غنخدموها بحال هاد الطريقه هذه، يعني دي دو اف بسيطه، غير كنجمعوا ما بين جوج ديال الشروط، هي x appartient à r à condition de هادشي اللي ما بين الجذر. الفوق ما عنديش لا غاسين، الفوق عندي عدد اللي عادي، نشوف غير المقام ديالي، هادشي اللي داخل لا غاسين خاصو يكون كبر من الصفر، حيتاش هو كاين في الجذر، وخاصو يكون كيخالف الصفر حيتاش كاين في المقام، يعني اكبر قطعا من الصفر. هذا هو المعنى ديالها، يعني كتجمع ليا ما بين دو كونديسيون وكنخدموها عادي كون اون ايكواسيون. 3x supérieur à هذه نيجاتيف تمشي لهي تولي بوزيتيف، x supérieur à 5 sur 2 sur 3 اللي هي x supérieur à 5 sur 2 fois المقلوب ديال 3 اللي هي 1 sur 3، يعني x supérieur à 5 fois 1 اللي هي 5 sur 2 fois 3 اللي هي 6، يعني 5 sur 6. يعني x خاصو يكون اكبر من 5 على 6، يعني من 5 على 6 وحنا غاديين. هذا هو المعنى ديال اكبر من 5 على 6، يعني خاصو يكون هنا عندنا صفر، خاصو يكون من 5 على 6، يعني يكون موجب وحنا غاديين حتى بليس لانفي، يعني الانترفال ديالي هو من 5 على 6 حتى بليس لانفيني، حيت عندي اكبر من 5 على 6، يعني دي دو اف ايغال باردون شنو عندنا تما؟ عندنا اكبر قطعا من 5 على 6، يعني 5 على 6 ما غاديش تكون داخله، 5 على 6 حتى بليس لانفيني، وهذا هو دي دو اف ديال هاد ليكزامبل هذا. دابا لي دو ديرني اكزامبل اللي بقاو لينا اللي فيهم لا فالور ابسولي. بالنسبه لي انا لا فالور ابسولي بحال شي بياج، حيت لا فالور ابسولي كترسم هي ساهله، من بعد المرات ملي كتحط لينا في شي حوايج، يعني مثلا بحال لي فونكسيون اولا كذا كنتلفو بسيطه كنتبعوا القواعد ديالها. داكشي علاش غندير لكم هاد لي دو زيكزامبل. بطبيعه الحال لا فالور ابسولي ما عندها حتى شي شروط. لا فالور ابسولي التعريف ديالها هي انها كترجع ليا لي نومبر بوزيتيف، يعني هذاك العدد اللي وسط منها سواء كان بوزيتيف سواء كان نيجاتيف، ملي كندير لي لا فالور ابسولي كيولي بوزيتيف. هذا هو التعريف ديالها، يعني ما عندها حتى شي كونديسيون، وانما هي كتدخل هنايا. ملي كتدخل هي مثلا بحال هاد الحالات هذه دخلت لكم في المقام، غادي نشوفوا الكونديسيون ديال المقام. نشوفوا مثلا هاد ليكزامبل الاولاني اللي هو f de x égale 3 sur la valeur absolue de x moins 4. شنو غنديرو؟ غنشوفوا الكونديسيون ديال المقام. d de f هي شنو عندنا؟ x appartient à r à condition de هاد la valeur absolue de x moins 4 مالها خاصها تكون n'égale pas 0. donc la valeur absolue de x n'égale pas 4. donc كما كنعرفوا لا فالور قالوا لينا لا فالور ابسولي دو اكس نيغال با 4، و يعني داروا ليها لا فالور ابسولي بطبيعه الحال هنا موجبه، بما ان هاد الاكس هذا لا فالور ديالو هي 4. دونك الا حيدنا ليه لا فالور ابسولي سواء غادي يكون سالب سواء غيكون موجب، يعني سواء غيكون موان 4 سواء غيكون 4. دونك اكس نيغال با موان 4 و x نيغال با 4، يعني هاد الاكس ما خصوش يكون كيساوي ناقص 4 وما خصوش يكون كيساوي 4. دونك دي دو اف ديالنا هي r sauf موان 4 و 4. باش تكتبوها سو فورم دان انترفال، يعني من موان لانفيني حتى موان 4 union من موان 4 حتى 4 union من 4 حتى بلوس لانفيني. دونك هذا هو الانترفال ديالي.
ندوزو دابا ليكزامبل اللي من موراه اللي هو f de x égale 2x sur x sur la valeur absolue de x plus 4 ونشوفو كيفاش غنخدموها. c'est une fonction homographique donc d de f هي x appartient à R à condition de هذه 4 plus 4 la valeur absolue de x plus 4 n'égale pas 0. Donc la valeur absolue de x n'égale pas moins 4. Donc في هذه الحالة هذه valeur absolue اللي دائما كتكون بوزيتيف n'égale pas moins 4. moins 4 كيفاش داير نيجاتيف. فوالا بحال جا عندك شي واحد وقال لك لا فالور ابسولو راه ما كتساويش عدد سالب. في هذه الحاله هذه واش يمكن لي نحيد لا فالور ابسولو نقول جوج الحلول ديالي؟ لا، حيتاش لا فالور ابسولو عمرها ما كتساوي لنا عدد سالب، وهما قالوها لينا، قالوا لنا لا فالور ابسولو ما كتساويش عدد سالب. يعني في هذه الحاله هذه ما عندي حتى شي حل، وملي كيكون عندي حتى شي حل يعني هادشي اللي قالوا لينا راه منطقي، وفي هذه الحاله هذه ما عندي حتى شي مشكل. سيتادير دي دو اف ديالي هي ار بحال اللي شفنا قبيله بالنسبه لهذاك ليكزامبل ديال المقام. في هذه الحاله هذه خرجت لنا فيها لا فالور ابسولي بشي حاجه اللي ماشي منطقيه، اولا بالاحرى حيداروا لنا تخالف، يعني واحد الحاجه اللي هي منطقيه داكشي، يعني ما عندهاش حلول. يعني دي دو اف ديالي هي ار كامله من موان لانفيني حتى بليس لانفيني. وهكا غادي نكونوا سالينا كاع انواع لي زيكزامبل اللي تقدروا تحطوا لكم في هاد لا بارتي هادي. كنتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا، وان هاد لا بارتي هادي تكون مفهومه. وعارفه راسي طولت عليكم بزاف فيها، ولكن درت لكم الاهم، يعني امثله اللي غادي تقدروا تلقاو فيهم مشاكل في عوض ما تلقاو الحلول ديالهم محلولين يعني في سلاسل اولا. انا حاولت نشرح لكم لي زيتاب اللي كندير باش ملي تكونوا كتخدموا تفهموا لي زيتاب، واشاك فوا توقفوا على شي نقطه تكونوا فاهمينها. وانا بطبيعه الحال كنشرح لكم النقط اللي هما مهمه واللي غادي يفيدوكم في هذا الدرس، وغادي يفيدوكم ان شاء الله حتى في دروس اخرين. كنتمنى انكم ان شاء الله تابوناو عندي وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وباش حتى انا ان شاء الله يعني نتحمس انني نحط لكم فيديوهات ديال الدروس كاملين ونسالي معكم ان شاء الله البروغرام كامل. وكنتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله.